أهلا وسهلا ومرحبا بكم مع منظر ونكهة في cuisine جميلة بن غزيل. نغلق قوس تنظيف أمعاء الخروف ونفتح قوس لمراحل العصبان التونسي الأصيل. ما تنساوش تدعموني ب like والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. المقادير: الكرشة اللي نظفناها قسيناها القطع متساوية، عنا عين الدوارة، عنا القلب، عنا الكبد، عنا اللية الذيل الدهني للخروف، عنا المصارن وعنا الرئة. بالنسبة للفحات عنا مغرفتين متوسطين ملح وفلفل أسود، مغرفتين أكل فلفل زينة، مغرفتين أكل تابل وكروية، مغرفتين أكل هروس، مغرفة صغيرة شوشورد، عنا قليل من نعناع شايح، زعتر، إكليل، عنا بصلتين مفرومين، 100 جرام روز، 25 مليلتر زيت، عنا كيلو معدنوس قصيناه وغسلناه وسقطرناه، كيلو ونصف سبناخ كذلك قصيناه وسقطرناه. هذه المقادير. الفيديو القادم إن شاء الله ناخذ طريقة تحضير العصبان التونسي باش نتحصلوا على منظر ونكهة وتاكلوا بالشفاء.